السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمد السيد. النهاردة إن شاء الله الحلقة الأولى من فك الموتوسيكل وتجديده تجديد كامل. الموتوسيكل ده أربعة، هناخد مراحل. هناخد الفك والرش، ومعلومات مهمة جدا في الفك وفي الرش وفي التقفيل. تمام. وهنشوف بقى طبعا بعد ما حضرتك شفت كده النبذة الأولانية، يعتبر دي التانية كمان. يعني الأولانية كنت بوري لك الشكل العام، ودلوقتي هتشوف الفك. بعد كده هتشوف التشطيب بإذن الله، يعني هنرش ونشطب تشوف يعني ايه رأيك فيه بتاع. تمام. ده كده هنفك طبعا المسامير اللي كانت متقطمة واللي كانت مصدية، وكان مسامير مش في مكانها وحاجات غريبة كده. بس يعني ايه، الحمد لله ربك هيسر الأمور. صلى الله عليه وسلم. نفك الضفيرة، هنفك كل حاجة. طيب واحنا بنفك كده ممكن ندردش في حاجة مهمة جدا بإذن الله، يعني حاجة مهمة جدا جدا جدا، ألا وهي موضوع الجواز. للأسف النهاردة عدنا بنشوف شيء لا يطاق. يعني الشاب عشان يتجوز ويحصل على الحلال محتاج له مثلا 200 300 400 ألف، شقة وفرح ومش عارف ايه والكلام ده. وطبعا هو اللي بيكلف نفسه فوق ما يطيق. الله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يعني ربنا رحمنا واحنا مش عايزين نرحم نفسنا ولا نرحم بعض. نفس الموضوع البنت عشان تطلع بس تتجوز كده في الحلال، ابوها هيتكلف له مثلا 200 300 الف هو كمان، ان ما كانش اكتر. فللاسف يعني انا اسف، ده مش قله دين ولا قله عقل بس، ده اسمها قله ادب. معلش انا اسف. ليه؟ حتى لو معاك فلوس، حاول الكلام ده يبقى في هتعمل فيلا والزوجة هتجيب اللي محدش جابه، وانت هتصرف 50 مليون وهي 50 مليون، محدش يشوف محدش يعرف، مش لازم زفة في البلد كلها. ليه؟ يعني اكراما واحتراما لمشاعر اللي ما عندوش. تمام. ما تجبرش ان البنات اشمعنى بنت فلان ومش عارف ايه. وطبعا البنت هتقعد تبكي، ابوها هيتأثر فهيستلف، امها هتدين الكلام ده. فلازم نراعي بعض. عموما مفيش راجل محترم بيتشرط على واحد تقول له لازم بنتك تجيب كذا، ولا واحد محترم بيبيع بنته يقول لازم يا ابني تعمل شقة كذا وكذا لا. الاساس في المعاملة الدين والاخلاق، عند الولد وعند البنت. عندهم دين واخلاق خلاص يتجوز وهم مطمنين. ليه؟ لان خلاص هتعيش سعيدة. لان من غير دين واخلاق ممكن يجيب لها اللي ما جاش ويذلها، ويبقى ايامها كلها قرف ومرار. ونفس الموضوع الناحية التانية. فعشان كده يعني من اجمل ما قيل النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك ايه، جوز صاحب الدين والخلق، ان احبها اكرمها، وان لم يحبها لم يهنها. هيراعي ربنا فيها، عارف ان في حق زوجة، مش حق زوج بس، لا ده حق زوج وحق زوجة، وفي واجبات هنا وواجبات هنا. فكل واحد هيراعي واجبات وحقوق التاني، عارف اللي له واللي عليه. فهيبقى الحياة جميلة. تمام. صلى الله عليه وسلم. كده احنا بنحل، يعني بندردش عما نحل. فمعلش انا اسف لو الموضوع مش ملفت قوي، فهستاذنك وطي الصوت على الاخر. لكن ما ينفعش تسيب طبعا الفيديو فاضي، لان الناس بتشتكي بيقولوا لا ما تسيبوش فاضي.